السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم الاجواء ديال العيد، يعني كيفاش تدوز هنا في ميريكان. اول حاجة كما تتشوفوا معايا انا ورازان والوليدات، يعني تنحاولوا نوجدوا العيد، يعني وتنبين ليها يعني راه تنعطيو فيه كادوات باش حتى هي تفرح وحتى هي تحس راه كاين العيد، وكذلك ادم. وحسيت بهم يعني فرحانين عجبهم الحال. دابا تندير ليهم هكا حليوات في دوك الباكات ان شاء الله اللي غادي تفرقهم على الوليدات في الجامع. المهم بقاو معنا باش تشوفوا الاجواء كي غادي تدوز. بدا بلاتي هزي راسها وحدين من هنا، هاك بلاتي. انا ديرها. هاكي هزي هذه ديرها ولا دير هنا، برافو. I want eat it. لا بلاتي درتي راسها. لا. I'm not one. برافو، بلاتي بلاتي انا مو. وهذه. يلا ديري هذه. I'm looking for. I'm look here we ديري go. واحد، زي وحده من هنا. Look, Mom, here we go. ها وحده، ها وحده، just هي وحده ديريها. Let's get for dinner. برا ديري وحده من هذا. Open it. واحدة. Mommy, Mommy, open it. يلا ديريها. Mommy, open هو it. الدراري الصغار هذا ياك، وديري السكة من هنا وحده، رحمك الله. برافو، شتي؟ Mommy, open it. يلا دابا غادي ندير لها بحال هكا. Mommy, open it. واخا تنسالي ورا هذا ما عاد نوبني، ندير لها بحال Okay. بحال هكا. Okay. شوف نديروها اللي درنا فيها. هزي وحده من هنا. Mom, this is وهذا ها وحده. من هذه. Mommy, this is gelatina. وده من هذه. gelatina. وحده من هذه. واحدة من هذه. وحده من هذه. واحدة من جوج. ها وحده. واحدة. Mommy, open it. Mommy, open it. واخا بلاتي. واحدة من هذه. لا بلاتي نقلب، نديرو وحده من وحده ياك. Yummy, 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 yummy. Mommy, I'm eat it. ديري رازه وحده هنا. Mommy, I'm eat it. هذه. نديرو ليهم sticker ياك. ايه. ونديرو هذه حتى هي ديال رمضان، شتي. ايه. ومن هذه. Okay. We want to build a house. One, two, two. شتي هادو زوينين هاد stickers ديال رمضان، شتي. وش هادو ديالي؟ خذي وحده بغيتيهم خذي، ما مازال باقيين. أنا باغا جوج. بغيتي جوج، okay خذيهم. وهذه من جوج لا. لا حطي لهم غير وحده، غير وحده وحده. صافي. حطيتي لهم Kit Kat وحطيتي لهم شوكليت. لا. حطي. بس أنا حطها. حطيتيها صح. لا ما حط Kit Kat. شوفي أنا حطهم. حطيتيهم شوف، برافو عليك، برافو عليك. دابا أنا بدي آكل هذه. لا دابا ما تاكلي والو، دابا شو تاكلي؟ شو تاكلي راجل؟ نشوف اش درتي. درتي هذا وهذا، درتي لهم شوكولاط كبير. ايه. صافي برافو عليك، درتي لهم حتى هي هذه. ماما قوليها. لا بركة عليك، راه كليتو بزاف. وحنا كملنا هاد ال gift هادو الصغار لما تعطيهم رزان. أنا جيب هذه أصدقائي في جامع. تعطيهم الاصدقاء ديالك في الجامع. شتو اش تيدير. يلا جمعيهم هادوك تنديرو فيهم ال gift حتى هما. وش هذا ده الآلة؟ هذاك ديال علاء. المهم كما شفتوا معنا كملنا هاد ال gift هادو. ان شاء الله هادو غادي تعطيهم رازان في الجامع غدا. وغادي نوريوكم الاجواء ديال العيد كيفاش تدوز هنايا في ميريكان. يعني تنحاولوا كما شفتوا تنديروا لهم ديك الزينة ونديروا لهم الكادوات غير باش نقربوهم من العيد وباش نحبوهم العيد. راه الوليدات الصغار يعني تيقارنوا الاعياد ديال هاد البلاد مع الاعياد ديالنا. داكشي علاش واحد الاخت قالت لي يعني راهي مضيعة ديال فلوس، خلاتها في التعليق وقالت لي ربما ماشي هذه هي الطريقة باش يعني ربما نحبوا ليهم الدين ولا نشرحوا ليهم الدين كيفاش. يعني لو كنت هي بصح عندها الحق في واحد النقطه، ولكن لو كنت في بلادي نقدر ما نديرش هذا الشيء هذا، لان الحباب تيجيو عندك، يعني كل الناس كاملين دايرين بك راهم مسلمين. ولكن هنا في الغربة راه بزاف الناس غادي يتفقوا معايا، هنا في الغربة الصعيب راه كاننا تنجاهدوا باش وليداتنا يتربوا على الدين ديالنا، وباش تحبي ليهم الدين وباش تشرحيه ليهم وتعرفي، لان انت تشرحي في بيتك وتتحاولي تعلميهم الحوايج يعني اللي متعلقه بالدين ديالك. ولكن راه من تتصيفطيهم للمدرسة راه حتى هما، انا شفت غير في هاد الكريسماس هذا وال New Year تنشوف ان رازان من تتجي تتهضر ليا على الدين ديالهم، تتهضر لي، يعني هذه راه نقطة راه ما نقولش لكم، راه من تنشوفها تتهضر عليه راه قلبي ما تعلم به الا الله سبحانه وتعالى. كما تنقولوا حنا مضطرين لشي حوايج وتنحاولوا نغيروهم، ولكن يعني باش حتى حنا نبينوا ليهم الدين ديالنا ونقربوه ليهم تنحاولوا، خصوصا انهم هما باقيين صغار، تنحاولوا نديروا لهم حتى حنا هذا الطوب ونحاولوا نبينوا ليهم راه حتى حنا عندنا الاعياد ديالنا. يعني فاش كانت تجي عندي وتتقول لي راه ماما قالوا لي وراه كاين Papa Noël وكاين هذا، تنقول ليها لا، راه حنا عندنا العيد، حنا ما تحتفلوش بهاد الاعياد، حنا عندنا عيد ديالنا هو قريب جاي، راه حتى حنا غادي نديروا فيه الضو. لان تتسولني اسئلة علاش ما درناش الشجره، علاش ما هاد الشيء هو اللي تيخلي اننا نديروا ليهم بحال هاد الشيء هذا حتى حنا في ديورنا. علاش هو ماشي مضيعة ديال الفلوس، بالعكس انا لو كان يعني شي حاجة اللي توصل لهم الدين بواحد الطريقة راه ما تيهمش الفلوس. داكشي علاش المهم هذه هي نقطة بين قوسين، بغيت غير نشرحها لهذيك الاخت. راني حاولت انني نشرح ليها ونجاوب ليها على التعليق ديالها، ولكن قلت علاش ما نشيرش لهاد النقطة هذه في هذا الفيديو الثاني، غير باش نبين ليها علاش حنا تنديروا هاد الشيء ديال الضوء، علاش حنا تنديروا هاد الكادوات هادو، غير باش نحبوهم للدين، لان تكتب علينا المكتاب وفي هاد الغربة هادي. داك الشيء علاش. المهم نتمنى انني نكون خفيفة عليكم، خفيفة على قلبكم. المهم كما شفتوا دابا ان شاء الله غادي نمشي نوجد ليهم اللباس ديالهم الغدا، حيت غادي نوضوا بكري في الصباح باش نشدوا الطريق نمشيو للجامع، وان شاء الله غادي نحتفلوا عند واحد الاخت. داك الشيء علاش يعني صاحبتي غادي نحتفلوا في الدار ديالها. المهم دابا غادي نوجد ليهم الحويجات ديالهم، ومن بعد منها نوجد كذلك اشنو غادي ندي معايا غدا. المهم خليكم معايا. ودابا الليل حاولت الدراري خليتهم حتى ينعسوا باش نوض نوجد داكشي اللي نحتاجو للفطور ان شاء الله الغد ليه. دابا راه 11 ديال الليل كما تشوفوا معايا، وراني تنصاوب في البغرير باش في الصباح ان شاء الله كلشي يكون واجد، وان شاء الله نشدو الطريق لان المصلى شوية بعيد علينا. داكشي علاش. المهم خليكم ان شاء الله معايا في الصباح باش تشوفوا الاجواء. ودابا وجدت ليهم شنو يلبسوا. المهم جلبت كريم وديالي دابا نلبسها ونوريها لكم. رازان ما عرفتش واش نلبسها هادي كما تشوفوا معايا. هذا نهضر بشوية حيت باقي الصباح. ولا هاد الجليبه هادي ادم حتى هو نفس الشيء، يا هادي على حسب اشنو غادي يرتاح فيه. المهم دابا نمشي نوضهم ونحاولوا نلبسوا هاد اللبسات ونشدوا الطريق. ودابا غادي في الطريق ان شاء الله نمشيو للجامع. اجواء ديال العيد كما تتشوفوا ما شاء الله، الناس جايين. الصلاة الثانية دابا حنا غادي نجيو ليها باذن الله. It's okay. ولله الحمد. الله الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. كان من دأب المؤمنين ومن شأن أهل الله عز وجل أن يظهروا في هذا اليوم، أن يظهروا لأنفسهم ولأبنائهم وبناتهم، أن يظهروا لكل أولئك مظاهر الفرح ومظاهر الإكرام ومظاهر الإسعاد ومظاهر التحاب. فهذا عيد ينبغي أن يشعر القريب والبعيد أننا سعداء بطاعة الله، أننا سعداء بالصيام، أننا سعداء بالقيام، أننا سعداء بطاعة الله سبحانه. فيا ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. هانتوما دايرين عيد مبارك على الباب. ان شاء الله ندخلوا دابا نحتفلوا بالعيد. خويا راه هو جاي، ايوا ندخلوا دابا. وها هو العيد ديالنا، الفطور ديالنا، ما شاء الله تبارك الله، الطبلة عامره. رزان. 100. آدم. القليب ديالي فين هو؟ فين هو القليب ديالي؟ ها هو ال gift للدراري الصغار، ديري ليهم الاجواء. فين القليب ديالي؟ فين القليب ديالي؟ دابا. هاي شوف، فرحانو. خذي رزان ديالك تنتيا، فين هو ديالك؟ فين حطيتو لك؟ هذا. شوف شوف شوف، واو، شنو هو هذا ادم اللي عندك هذا؟ شنو هو هذا؟ بلوي. واو، نشوفوا الرازن الجاك، حلي نشوف. ليجو. هذه اسيه، سولي اسيه، سولي هي اللي. واو، شوف هذا ايش عنده، شوف. واو، كاميرا، وشتي شحال وانتي تتسوليني على هاد الكاميرا. واو، حلي شوف. حلي غنشوفوا شناهي. واو، الصاك، هادشي زوين، هادشي زاز. هاي هاي هاي، عرفتي يا اسيه وشحال وهي تقول لي شري لي ميك اب، شري لي الميك اب، تقول لي يا كريم، تقول يا كريم لا. والله تلقيته وانا نقول غير شي شويه نتفكر غير كريم، قلت غيقول لي. انت ماشي خاص تقول لي ولا ما تخرج ليها، تقول لي mommy just toys toys. واحد المره جابتو له مريم. راه pretending. واحد المره جابتو ليها مريم. جابتو، قلت لي شوف انا جايبه لها حشمان، ما تقوليش لي انا. باش لا شي جبتي. واو، شو داكشي، والله الا خاصك هادشي نيت تمشيو للمغرب محتاجاهم. داكشي زوين. غنشوف. اوه ادم شنو عندك؟ داكشي زوين ادم. بيباب ياك تراك هذاك هو يقول لي بيباب. ايوا. هادشي زوين عندكم، قولوا لهم شكرا، الله يخلف عليكم. هما اللي عندكم العيد. والله الا هما اللي عندهم العيد. هادي انا نحل لك هادي. ها. برا بلاتي ندير لك وريضه وندير لك برا. Do you want to say nothing? Look, I just عمر لك هنا بلاتي. ومرات خويا تتصوب لينا السفه، تبارك الله عليك. هاك هو عطى العوار. المهم. لا لا، بالعكس، تبارك الله، والزواق، كلشي على الزواق. الزواق، صافي، بركة القرفه. بارك. القرفه كتضعف.